فكيف شفتوا اخواني كيف قلنا بان يعني اللي كدير لها هاد لابيرسو هادي وكتبدا تشوف يعني سواء بغيتي انت تبروغراميها على انها تبقى دوز كل دقيقه، كل صوره يعني دوز دقيقه 50 ثانيه، المهم انت تحسب العبار ديالك. سينو تبقى دوزها مانيول بهذا الشكل، كتوريك على لي فلاش ديال الكلافي وكتبقى دوز. دونك حنا نرجعوا للاولى. دونك حنا في البيلون توتال 2019 توتال برودوي كاتيجوري كتكلم يعني دابا كنقولوا الناس اللي يعني كيبغيو يبريزونطيو البروجي ديالهم ولا لو طرافاي ديالهم، فبهذا الشكل يعني كيتكلم على مثلا دابا شي واحد باغي يبريزونطي واحد البروجي معين، فكتكلم لهم يعني واحد البريزونطاسيون على هذاك الشيء اللي باغي يتكلم فيه، ثم كتبدا دوز بوحده بوحده وكل باج كدوزها الا وكتكلم عليها. مثلا هنا راه مبينتي لهم الدياغرام شنو كاين بالطابلو فيه شي حاجه داكشي اللي بغيتي. كاينين دي فوتو كتبينهم كتكلم عليهم، هاد لي فوتو اللي عندنا شنو كاين كل حاجه كتكلم عليها وكتبقى دوز بهذه الكيفيه. ومن الاحسن انك دوزها مانيول احسن. الا كنتي تتكلم دوزها مانيول احسن. كنتي غادي تخلي هذا البروجي ديالك ولا هاد البريزونطاسيون اللي تتكلم عليك غادي تبروغرامي على واحد التايمين معينه وتخليها دوز راسها. دونك هادي غير تاكس. دونك كنبقى ندوزهم. بون بيلون فان داني 2019 وهي غادا. دونك ولما تبغي تحبس كلشي فيعني ما تكليكي على ايشاب في الكلافي وغادي تخرج مباشره، غادي تخرج من هاد لابيرسي اللي درنا هنا، هاد الديابوراما واخا. دونك حنا رجعنا دابا البروجي ديالنا نعاودو نكملوه، نعاودو نزيدو باش نديرو دي زيكزامبل مزيانين نشوفو. هادي من بعد عاد نرجع لكم وحده وحده. فدابا حنا غادي نعاودو عاوتاني نديرو واحد ديابوزيتيف وحده اخرى ونعزلوها نديرو فيها لي زيماج. دونك نعاودو نشوفو شنو اللي باقي لينا، شنو اللي درنا زعما شنو اللي باقي لنا. دونك هنا تحكمنا في البوليس، تحكمنا في البوردور، التراساج، كلشي تحكمنا فيه هنايا. هنا دزنا الدياغرام اللي كنا درناه زعما كاينه ديال هنا. دونك وي الجرافيك الدياغرام اوكي. هنا درنا طابلو، انسيرينا ان طابلو في وسط البروجي ديالنا. هنا تكست نورمال. جينا لهنا درنا لانسيرسيون. هاد لانسيرسيون فيها شلة ما يدار باش انا نعاود نبحثوها. دونك ودزنا لي تكست ولي تكست درنا فيهم هاد الشكل ديال اننا حاولنا اننا نرقموهم، يعني سوا بواحد سوا بأ سوا بي. دونك هادشي على حساب. وبطبيعة الحال هنا راك تحكم في داكشي اللي بغيتي. دونك مثلا هادي نعاودو حنا نديرو واحد. دابا حنا بغينا نديرو دي زيكزومبل حيين باش كلشي يستافد منهم. واخا نديرو شي اكريتور اللي غادا تكون باينة ايطاليك. واخا نجي نختلف على واخا اوكي مزيان. هنا نشونجيو حنا كاع الاكريتور ديالنا باش دونك منخليهاش. هانتوما اخواني كيف شفتوا كيف رديتو البال هنايا. فهنا كنا دايرين بي. دونك كون بغينا هذيك السيليكا اي اس سي شوف يعني حنا ماشي مشكل غادي نخليوها كذا. يعني هنا اوتوماتيكمون كتبقى دير لك هي لي نيميرو ديالك كدير اونطري. فالباراغراف اللي لتحت ولا السطر اللي لتحت حتى كتحيدها عادي يمكن لها تحيد. دابا حنا مادام اكتيفينها الا وانها راه غادا تكون دابا الا بغيناها راه حنا نديروها، ولكن ما عندناش الغرض بها. حنا صافي درنا غير اكزومبل هنا صافي. واخا دونك نديرو شي وحدين هنايا باش نزيدو ناخدو. نو مبغيناهاش في هادي. حنا بغينا نوفيل وهي هادي باش تعطينا وحده اخرى. ما ديرش لنا اكرازي ولا دير لنا هذيك اللي حنا خدامين فيها تخدم بحال اللي قلنا سيليكسيونيها باش انها دار فيها. نو حنا بغينا وحده اخرى. دونك كيف ديما نديرو بيلون كليون 2019 وهنا
نضغطو نديرو فوتو. واخا نتعلموا اخواني ان ديما نحاولوا ما امكن ان ليكريتور ديالنا ولا المسائل ما نديروش يعني نقادوها وتكون مقاده على حق وطريقه باش تبان باينه. نقادوش مزيان نقادوها باش نمشيو نرجعو لهنا تكست نمشي وسط حتى في الميليو ونكبروها هاديك الساعة. نمشيو للبوليس لاطاي دو بوليس. دونك هاد لاطاي دو بوليس سوا كتبقى تطلع بهاد الأ ماجيسكول كبيرة كتبقى تطلع تكليكي عليها كل ما كليكيتي عليها كل ما كتكبر ليكريتور. دونك وهنا كتصغر وبإمكانك أنك تعزل الرقم اللي انت بغيتي مباشرة. وكيف كتشوفوها هي لابوليس دابا أنا ما كليكيتش أنا غير كندوز وكنشوف العبار اللي أنا بغيت. مثلا حنا بغينا هاد العبار 32 هادي تجي كبيرة دونك 32 نكليك على 32 وهي عندنا مزيانة. واخا نشوفو هادي نديرو ليها شي تيتر نديرو ليها شي شكل اللي غادي باش نديرو لي زيكزومبل اللي حنا تكلمنا عليهم كاملين. دونك مجاتش باينة حنا نحاولو حنا عندنا الغرض أنها تبان يعني. واخا مزيان حتى دابا مزيان نكبروها هنايا كيف ديما نرجعو لهنا. واخا حنا عندنا ليها واحد الفكرة نختارو هنا واحد ليكزامبل نمشيو عليه باش مزيان مزيان. اوكي هادي عطات ديكور وكيف الصورة تشونجا لنا كلشي اللي كنا خدامين به مزيان. حنا بغينا هكذا دونك مزيان مزيان يعني عطات مزيان. نقدرو نموديفيو حنا حيت بعض المرات دوك اللي تيكونو واجدين تيكونو مزيانين تيعطيونا شي حاجة اللي اوكي هادي مزيانة. فوتو جلوبال دو بيلون مجاتش بحال كيفاه نختارو
باش نديرو لها لورينطاسيون كيف بغينا. نرجعو هاكا على الكانت لا أفضل، في الشكل هذا تولي أحسن. نحاول ندير ليها هذا وهذا. اوكي مزيان. مزيان. دونك درنا طابلو انسيريناه في الاولى، انسيرينا ان غرافيك ولا دياغرام انسيريناه، وكذلك انسيرينا غرافيك سمارت. دونك هذا باش نفكركم هو هذا حنا درنا فينا هذا درنا هذا السيكل. السيكل سامبل وعاد باش موديفيناه وقاديناه هنا. شنو كيعطوك في هذا شوازير ان غرافيك سمارت ارت؟ شنو كيعطوك هنا تو؟ يعني تو شنو صافي دير كوا؟ صافي دير ان كاين عندنا ليست هما هادو، وعندنا بروسيسوس هما هادو شو بروسيسوس، وعندنا السيكل هما اللي اختارينا حنايا في المره الاولى درنا اكزومبل بيه هما هادو السيكل. هذا سيكل سامبل وهذا سيكل دو تكست يعني غادي يكونوا فيه لي تكست. هذا سيكل اون بلوك. دونك كل وحده كتلقاو الاسم ديالها تحت منها. عندنا هيرارشي هادي مزيانه هادي حتى هي اوكي هادي مزيانه ما جربناش. دونك حنا نحاولوا نديرو شي وحده من هادو بصراحه مزيانين. دونك اون فوار وغادي تشوفوا ليكزومبل اللي كيخدم هذا الشكل هذا. اوكي ليكريتور اخواني كيف كتشوفوا اوتوماتيكمون كتصغر على حساب الكازين ولا داك الكارو اللي حنا خدامين فيه. في الاول راه كانت كبيره ولكن من بعد بدات تصغر. واخا دونك هاد اليارشيك بحال هكا بهذا الشكل كيخدم. يمكن نخدمو مثلا باي حاجه فيها التراتبيه، سواء تبريزونتي البرودوي شي برودوي شي بروجي شي حاجه معينه، سواء تبريزونتي يعني الناس ديال الخدمه اللي معاك ولا شي حاجه بحال هكذا. المهم كيكون بيان بريزونتي بهذا الشكل. هنا كيمكننا كيف ديما نغيروا الاسماء هنايا الا بغينا. كيف شفتوا ها هو الفلاش اللي عندنا هنا، واحد الفلاش كاين عندنا ها هو هذا الفلاش. هذا كاين فلاش داخل وفلاش خارج. هذا الفلاش اللي خارج كيخرج لينا لابار اللي حنا بغينا نشونجيو فيها الاسماء هما هادو. حنا صافي دونك ما بغيناش نحيدوها وصافي وحنا مزيان. هذه كتعطينا دونك اجوتي اون فورم، اجوتي اون فورم او غرافيك سمارت ارت. دونك حنا مازال باغيين نزيدو. واخا زدنا وحده فين غادي نزيدوها؟ نزيدوها هنا برودكسيون حتى هي غادي نمشيو نزيدو شي وحده في البرودكسيون.
واخا باش نوريكم كيفاش كيتزادوا. دابا مثلا دونك بلاتي نرجع من الاول. اوكي ملي كتبغي مثلا تزيد في واحد الخانه معينه، فمثلا انا زدت هنا في الار اش، ها هي جايه هابطه من الار اش. دونك الكونطابل لا ميم شوز سوا نزيدو واحد وحده، و ريسبونسابل برودكسيون نزيدو واحد وحده تا هو. وكيف ديما هذا كيصغر اوتوماتيكمون، يعني ما كنحتاجش نقيسو انا، مي هو كي غير نعطي مثال. هذاك الشيء علاش ما غاديش نعطي داكشي غيال، دونك نعطي غير مثال. ريسورس هيومان، دونك كاينه ريسورس هيومان نديرو حنا دونك اسيستونت، لا نديرو اد، لا دونك نديرو اسيستونت. كيفاش نحيدوها؟ ريسورس هيومان حتى ما تحتاجش، ما تحتاجش. دونك باش سيبريميتها، حيت خاصني اي حاجه نحاول نتكلم فيها، فكليكيت هنايا ودرت دونك هنا ما كايناش سيبريمي، يمكن لك دير كوبي، مي انا كليكي بلا سوري درتها، وكليكيت على فلاش ندير سيبريمي بلا سوري. دونك واخا دونك نخليوها بهذا الشكل هذا ونشوفوا كيفاش جاتنا هنا. هي جات مزيانه، جات مخيره بصراحه. دونك يمكن لنا اننا نشونجيو ليها كذلك الاخر. هنا كنشونجيو غير ستيل ديال هذاك سمارت ارت اللي حنا اختارينا، وهنا كنشونجيو واحد كنبدلوها لوحده اخرى، اوتر فورما. هي اوتر ديسبوزيسيون ديال هادوك، يعني نعاودو بحال نختارو من جديد. حنا ديجا اختارينا. حنا دابا شنو شفنا؟ دونك شفنا السيكل سامبل، وشفنا اليارشي انا شفتها دونك عجبتني، لان غادا اكيد هما كاينين بزاف ديال لي زيكزامبل، دونك مزيانين بصراحه، وغير مزيانين هادو غادي ينفعو بزاف. دونك هادي مارش نديرها بالكحل لان ما شبينا مزيان. واخا دونك نعاودو صافينا مزيانه، نرجعو ونديرو نوفيل. حيت كيف ديما الا انا باقي هنا ودرت واختاريت هذه ديابوزيسيون ودرت شي وحده معينه، مباشره غادا تحول لي هذه. انا ما بغيتش، انا بغيت وحده اخرى جديده، نوفيل ديابوزيتيف، ونشوفوا شنو اللي بغينا. كيف ديما نختاروا دونك نشوفوا هذه الايماج افيك لي جونغ. واه كيف ديما هنا تيعطيوك هذاك ليكون باش انك تختار واحد ليماج معينه. حنا نديرو هذه مزيان ونديرو انسيري. ها هي ليماج عندنا هنا. كيف ديما كتكبرها كيف بغيتي بهذا الشكل، كتكبرها وتصغرها وتميلها بهاد لابارتي هادي. كيف قلنا هاد السهم، هاد الدائره بالاخضر تتمكنك انك تطورها فين بغيتي، تقلبها. دونك راه حنا شفنا كيفاش تيتر.
حنا هادي اختارينها بأنها تكون تيتر، خاصنا نديرو تيتر يكون مقاد يكون مزيان. دونك التيتر هذا السيتي غادي نديروه واحد هنا. هادي راه كنكبروها ونصغروها كيف بغينا ونبدلوها كيف ما شفنا في المرة الأولى، يعني كنتحكمو فيها حنا ما ديما نمشيو. حنا بغينا هاد التكست بغيناها تكون الوسط صافي مزيانة دابا مزيانة صافي نكبر واخا مزيان. بقات لينا التيتر التحتانية هي هادي حتى هي لا ميم شوز، نديروها بهاد الشكل هذا. بدينا كنختارو دابا دي كولور لي سون حيين مزيانين. هاد ليكزامبل ديالنا دونك نزيدو نحطوها في الميديا. دونك انا ديما كنخدم بهاد الشكل هذا صراحة معرفتش هاد الشكل لا خرجات بحال دابا تجي مزيانة. المهم شي لون اللي غادي يكون غالق بحال هاد الشكل سواء كحل سواء بلوسيال مفيهاش مشكل. اوكي صراحة امبيكابل. دابا هادي هكذا غادا تجي الشكل ديالها غادي يجي بهاد الكيفية هادي. دونك هادي مع ايماج باش نكونو مفاهمين عاوتاني مع ايماج غادي يعطيونا اون فوا كتكليكي عليها دو فوا كيعطيوك لي زوبسيون ديال ليماج. شنو عاطينا هنا؟ دونك انا نشونجيو ليها نشوف باش ندوروها وي هكذا مزيان. إذا ندوروها أحسن صافي نديرو بلوس 1% ونشوفو مزيان. دونك هادي مزيانة. نمشيو للكونسول كونتراست شنو اوكي لي كولور شفتو كيفاش ولاو فونسي. هنا كيظلم واحد شوية كيوليو بحال غادي يعني بحال الأبيض. اوكي مزيان. بقات ما بين هادي وهادي حيت إذا رداتهم كلهم صفرين حنا بغينا عندنا هاداك لي كولور واخا مزيان. هادي واخا حتى هي 20. دونك هاديك 20 ديما كتكون مزيانة ما عندناش فيها إشكالية. كومبريسي معندناش موديفي ديجا موديفينا ديجا درنا ليه. دابا ندوزو لهاد البارتي هادي نشوفو هنا كيفاش تجي دائرية هنا وي مزيانة جات مزيانة شوية. هنا شتو لي فورما لي كيوليو عند ليماج لي كنديرو حتى هادي مزيانة. هادوك المايلين جاو مزيانين بالنسبة للبروجي ديالنا حنا وبالنسبة لشكل ليماج اللي حنا حطينا بحال هادي. هادي مفيهاش هداك البورديو طراساج اللي في الجنب مكاينش فيها كتكون ايماج صافي. هادي ايماج وفيها الخيال ديالها اون شوز. دونك هادي بانت لي شوية مزيانة صافي وكتجي بهاد الشكل فينونس كرواسمون فينونسي. دونك حنا غير باش نبينو كيف ديما نبينو شنو يمكن لينا نديرو بهاد الباوربوينت. دونك جات مزيانة الصراحة جات مزيانة. اوكي نعاودو واحدة أخرى. دونك حنا درنا ايماج حنا دابا شفنا دابا في هاد الحالة هادي شفنا دونك بإمكاننا أن نديرو حتى ماشي بالضرورة صافي غير درنا هادي يمكن لينا نديرو حوايج أخرى. يمكن لينا نديرو هنا أسهم في هاد الشوية هادي اللي بغينا والسهم يمكن لينا نتحكمو فيه
يولي غليظ الخط ديالو غليظ. اوكي والكولور اللي بغينا مثلا بالاحمر بحال هاد الشكل. حنا هنا كيمكن لنا اننا نديرو بهاد الشكل. هنا كيمكننا اننا كيف قلنا ديك المره، فهنا كنتحكموا في هذيك التلويه فين بغينا هي تلوى. شوف يا اما نديرو هنا يا اما نديرو هنا. دونك نديرو حنا هنا كيفي وغادي يجي بهذا الشكل. دونك هادي وحده. واخا نديرو نوفيل ديابوزيتيف ونشوفو. دونك هادي قلنا درناها كونتوني افيك لي جامب تالي. مازال باقي لنا شي حاجه نديروها هنا. واخا درنا طابلو، درنا جرافيك سمارت سورس، درنا فوتو وليماج فيديو. دونك كيفاش حيت بالامكان اننا نبريزونطيو يكون فيه فيديو ونخليو حتى هو كيسالي يعني خدام. واخا نشوفو لي كليب ارت درناهم، غادي نحاولو نختارو. دونك نمشي نختارو من راسي يعني. شفنا ان كيمكن لك الا كنتي عارف وكدير لو نون ديالو كنتي غادي تسيليكسيوني ولا دير ريشيرش في الاخر. دونك حنا ما نمشيو نقلبو عليهم براسنا. تما باش تعطل
كليكيت كما تنقولو 4 فوا ولا 6 فوا. نديرو هكا شنخلي هادشي ديالو مع حنا دابا الآن كنحاولو ما أمكن نشوفو كلشي باش اللي عنده شي فكرة يعرف أن إذا كانت عنده مثلا شي واحد الكونسيبت ديرو في دماغو، فهنا غادي يعرف شنو اللي غادي يخصو، أن داكشي اللي خاصو راه كاين. دونك هادو كاملين كيف تشوفو هنا كلشي كاين أشكال كثيرة. أنا بغيت ندير واحد القنعة الفوق مي ندوزوهم نشوفو فين. هو لي جوغ فيغيي تما كاينين. دونك نويل، بير نويل، فاكونس، أوتومن، ديال لوطومن، داكوغ، دابوندونس، دونك التعليق دار باك جو كخوا أنيمو غروند أوكازيون. دونك لا ليست هنا راها طويلة بزاف كتشوف. دونك سكولاريتي سي نشوفوها سوسيتي نديروها.
واخا نختارو دونك قلبنا وقلبنا مي حنا بغينا نديرو غير كيف قلنا حنا بغينا نديرو غير واحد ليكزومبل ونشوفو شنو اللي عندنا في هادو لي كليب اللي عندنا كاينين كثيرين وبجميع الدومينات اي دومين عندك ما خلاص الا كنتي يعني مبرونشي مع الانترنت فقط وتيليشارجيتي بحق دا شي ميزاجور تيليشارجيتي كيخرج كيكونوا عندك بزاف ديال التصاور الكليب واخا دونك هادي راه ايماج كيف قلنا ديما هادي ايماج كيفاش كانت اوريجين كتحسن هي هادي دونك اوريجين بانت لي احسن هذا تسمسي دونك ها هي ها كيفاش غادي تجي بهذا الشكل دونك دابا عندنا راه كثارين عندنا وهنا يمكن لينا اننا ديبلاسيو داكشي اللي بغينا دونك غادي نرجعوها لتحت وي ماشي مشكل اللي تبقى تما الا التاكسي يجيو لتحت وحنا مقادين ولا بالاحرى نفترضوا بان كل انيماسيون غتكون حداها تاكس موراها تاكس واخا وتجينا بهذا الشكل ونشوفوا كيفاش غادا تجي دونك بلاتي انا نوريكم حيت من بعد غادي نوريكم الطريقه اللي غادي نمشيو غير لهادي ونشوفوا كيفاش تجي هادي الاولى كندوز ما بين وحده وحده كندوز غير بلا سوري لي فلاش ديال لا سوري سوا نرجع للور سوا نزيد لقدام وهي غادا مثلا كيف قلنا نعاود نرجع اوكي واخا هذه هي الديبي ديال البروجي ديالنا ديال البريزونطاسيون ديالنا ثم كندوزو لبداية الشرح بداية الشرح هو هذا بالدياغرام بهذا الشيء ديالنا دونك كنتكلموا عليه هنايا ثم كندوزو للتكست اللي فيه الريزومي ديال داكشي اللي تكلمنا فيه ولا حوايج اخرى زايدين داخلين في هذاك التايم الاول اوكي كندوزو عاوتاني لتفسير اخر بطريقه اخرى ثم عندنا التكست ديالو كذلك هو اللي يخشى درنا داك كذلك فوتو ثم تكست ثم هنا فيعني كيتم غاد مزيان هذاك الشيء يعني كيجي بيان بريزونطي وكنبداو نتكلموا حنا بخاطرنا دونك غادي نرجعوا بإيشاب غنكليكي على إيشاب غادي نرجعوا فين كنا خدامين هو هذا واخا اوكي نديرو نوفيل فين نختارو
نختار هذه دونك حنا غير دونك غادي نحيدو هادي اللي كنساليو منها، بغينا نخليوها هي هاديك، بغينا دونك حنا غادي نحيدوها باش تكون تشوفها مزيانة، وحنا خدامين عاديين ملي نبغيوها راه غادي نجبدوها. واخا إخواني دابا وصلنا للختام، وملي نديرو الختام غادي نحاولو نرجعو لهداك الشيء اللي حنا قلناه ونبقاو غادي نديطاي معاه وحدة بوحدة. مثلا غادي نحاولو نعرفو الباوربوينت كامل، غادي نعرفوه ونبداو من الاول حتى الاخر. ديجا حنا درناه دابا كامل بحال نقولوا طبقنا هذاك الشيء اللي حنا شفناه وداك الشيء اللي عرفنا، راه هذا هو الباوربوينت. مي دابا غادي نتكلموا على حاجه بحاجه وصافي غادي نبقى نعرف. هذا البوطون دوفيس هنا ملي كنكليكيو عليه فيه شي حوايج اللي هما غابيد كنحتاجوهم دغيا. مثلا كيف كتشوفوا دابا هي كيف كتشوفوا في هاد لابارتي ملي كنحط لاسوري هنايا راه شنو كيبان لينا؟ كاينه نوفيل باج، كاينه دوسي، كاينه اونغيستري سيف، وكاينه سيفاز، وكاينه امبريمي. دونك كنكليكيو عليها ونشوفوهم هما هادشي اللي عندنا. نوفو، اوفرير ان دوسيي، وكاينه اونغيستري وكاينه اونغيستري سو. الفرق بيناتهم مزيان. دونك اونغيستري صافي دي غادي تونغيسترا صافي نورمال، مي اونغيستري سوك بحال كنبريسيزيو فين بغيناه يدار، واش من فورما غادي نعطيو. دونك غالبا من الاحسن تخدموا اونغيستري سو. اونغيستري سو كدير اونغيستري في البلاصه فين انت بغيتي، وكذلك الفورما اللي انت بغيتيها. انت شوفوا هنا شوفوا شنو عندنا. واش بغيتي بريزونطاسيون باوربوينت اونغيستري لا بريزونطاسيون اون فورما دو فيشي باغ ديفو ça veut dire هي اللي غادي باوربوينت. هنا diaporama PowerPoint enregistré en tant que présentation qui s'ouvre toujours en mode diaporama. احنا مازال جايين لها ملي كيفاش الفرق بين هذه وهذه. هذه راه باوربوينت وهذه تي باوربوينت، غير هذه ملي كتكليكي باوربوينت صافي دير راها فيشي بحال اللي خدامينو دابا حنا، بحال خدامين دابا حنا في هذا تفتح لينا بهذا الشكل. هذا باغ ديفو نورمال، ولكن ملي كنقولوا ديابوراما صافي دير غادي تفتح بهذا الشكل. اون فوا تكليكي عليه دو فوا ملي يكون في البيرو ولا في شي بلاصه بغيتي تفتحو، كتكليكي دو فوا مباشره كيخرج لك بحال هكا، كتبدا تقلب عليه، ما عندكش كيفاش تموديفي في هذه الحاله. اوكي هذا هو الفرق. دابا نتمنى تكون الفكره وصلت. واخا هنا عندنا بريزونطاسيون باوربوينت كاينه 97 2003. اوكي enregistre une copie de la présentation qui est entièrement compatible avec PowerPoint 97 ou 2003. يعني هذه الفيرسيون قديمه صافي دير يعني enregistré. كاينين بعض اللوجيسيالات ولا دي سيستيم كيخدموا فقط بلي فورما اللي قدامين، سواء اكسل سواء
وورد سوا باوربوينت سوا اكسس، فكيخدموا فقط يعني ملي كتبغي دير لامبورطاسيون الفيشي واجد لهذاك السيستيم ولا هذاك اللوجيسيال، فما كيقبلش الا كانت الا كانوا لي فيرسيون اللي هما جداد، يعني 2007 2010 2013 ولا فما ما يخدموش، ففقط يخدموا ب 97 و 2003 يعني القدام. فهذه يعني هذه الناس اللي خدامين عاديين ما كاين لا سيستم لا والو، فغادي يخدموا بالجديد بطبيعه الحال بفيرسيون جديده. ولكن الناس اللي عندهم دي سيستم ولا شي حاجه ما بغاش يخدم ليهم، فخاصهم يجربوا هاد 97 الفيرسيون ديال 97 و 2003 وغادي يخدم ليهم ان شاء الله. دونك هادو دوطخ فورما كما تنقولوا. هنا عاوتاني اوتر فورما يعني كتختار من غير هاد لا ليست، دابا كاع هاد لي فورما اللي كاينين. وكاين هنا اوتر فورما كتختار كتبريسيزي شنو بغيتي بالضبط. واخا دزنا نوفو، دوزنا اوفغير، دوزنا اونغيستري سو. دابا نمشيو امبريمي. امبريمي معروفه بانها ملي كتكون باغي تامبريمي شي حاجه غير بالكلافي كدير كونترول بي وصافو اونطري وانت امبريميتي. واخا هي هذه. دونك هذه سيليكسيوني ان امبريمونت لو نومبر دو كوبي اي دوطخ اوبسيون. هنا كتبدا ديطايي شحال بغيتي من كوبي وشحال بغيتي من باج، واش باج وحده ولا تو ولا المهم بحال هكذا. وبطبيعه الحال كتختار اش من امبريمونت اللي غادي تحتاج اللي بغيتي. الا كانوا عندك مثلا في شي واحد سوسيتي عندكم 4 ولا 5 ديال لي زامبريمونت سوا بار ريزو سوا المهم عندكم 5 ولا 4 ولا اكثر من وحده، فكتكليكي باش انك كتختار فين اللي بغيتي. وبامكان انك تدخل وتردها بار ديفو. وغالبا هادشي اللي كيدار لامبريمونت اللي كتكون عليها الخدمه واللي كتكون باغي تخدم بها بزاف كديرها بار ديفو مره واحده وكتمشي كتكونشي بار ديفو وصافي. وهي ما تحتاجش انك تبدا تختار. هنا تبدا تختار غير النومبر دو كوبي شحال بغيتي من نسخه وشحال بغيتي من باج. واخا هنا impression rapide. On voit la présentation directement sur l'imprimante par défaut sans effectuer les modifications. Non هذه ما غالبا ما نخدموش بها. علاش غالبا ما كنخدموش بها؟ علاش؟ لانها الا كليكيتي عليها الا درتي معنا صافي دير مباشره امبريمي. وانت ضروري خاصك تموديفي، ضروري قبل ما تامبريمي قبل ما تصيفط لامبريمون ضروري انت تفيريفي هذاك الشيء واش اللي بغيتي تامبريمي هو هذاك، واش طالع، واش الفورما ديالو مزيانه، واش هي اللي جاي ليها ابيرسو افون امبريسيون. هذه مزيانه، هذه مهمه ومخيره. هذه بصراحه هذه utile بزاف. واخا affiche l'aperçu et effectue des modifications sur les pages avant l'impression. هذه مخيره. هذه شنو الدور ديالها؟ كدير هذيك لابيرسو ديال هذاك لاباج ولا هذاك البروجي ولا هذاك اللي باغي تامبريميه، كتجي لهنا وكتكليكي عليه وكيبان لك شوف واش الطاي ديالو واش جا في الباج مزيان واش ما جاش. دابا دونك هادو هما اللي غادي تامبريمو مثلا جاو مزيانين، كتاكد منهم واش انهم جاو مزيانين ولا شي ما جاش مزيان. الا جا مزيان كدير امبريمي من هنايا. دونك بهذا الشكل كتكليكي على امبريمي وكتجي لهنا كتختار هذه امبريمي اللي كنا شنو المر كتختار مثلا اش من امبريمون بغيتي. ودونك كتجي لهنايا كتشوف شنو اللي بغيتي، واش بيزاج ولا بورتري، يعني تشونجيها. شوف شي كتشونجيها واش بغيتيها عموديه ولا افقيه. حنا نرجعوها لان ديما الباوربوينت غالبا الباوربوينت هو هذا بيزاج باغ ديفو تيكون بيزاج. وهنا الا بغيتي تشونجي كاع الفورما عندنا حنا كنخدموا باكاد. الاغلبيه ديالنا كلنا كنخدموا باكاد. كاين اللي كيبغي يخدم دوطخ فورما A3 A5 P4 P5 ولا نتا هادشي. دونك حنا ما كاين عندك الاختيارات هنا الا بغيتي تختارهم لان كاين اللي كيخدم بهم من حقو. دونك هادو هما الاختيارات اللي عنده. واخا دونك حنا شفنا هادو شفنا هادي. واخا دونك شنو هذا ريشيرش اون امبريمونت. الا ما كانتش طالعه لك هنا لامبريمونت ديالك ما كانتش طالعه هنا كدير ريشيرش هنايا. كدير ريشيرش كيمكن لك تكتب انك السميه ديالها والمسائل ديالها. انا ما عنديش الكونيكتور. كيمكن لك انك تكتب السميه ديالها والاخر وكتطلب باش تطلع لك. اوكي تيب اللي بغيتي امبريمي دون ان فيشي. الا كنتي باغي ديرو في واحد الفيشي معين كديرو هنا. دونك حنا ما عندناش هذا خوتي. واخا توت ديابوزيتيف اون كور سيليكسيون. دونك حنا درنا توت. يمكن لك دير اون كور، يمكن لك دير سيليكسيوني وتهني راسك.
هذاك الشيء اللي باش ما يديرش كلشي. حنا دابا الا درنا هاد التوت صافي دير البروجي ديالنا كاملين تامبريمي واخا يكون فيه حتى 5000 باج، ولكن الا درنا سيليكسيوني غادي نختاروهم. حنا غادي نختارو شحال، ها هما هنا كتختار مثلا من 1 حتى ل 10 صافي. وهنا عندنا 10 ديال لي باج اللي غادي ندير لك. درنا مثلا من 11 حتى ل 12 صافي، راه باج وحده اللي بغينا بالضبط، غادي دير لنا الباج اللي بغينا. هنا كتختار هنا اونكور، هنا توت. دونك هذا هو الفرق بين والنومبر دو كوبي اللي كنا قلنا. دونك الا بغيتي هنا كتختار، سوا كتطلع بهادي وكتهبط بهادي، سوا كتكتب شنو بغيتي. بغينا 5 بغينا 4 لي كوبي مثلا صافي. هنا كنديرو كوبي اسومبلي واش كيتشابهوا او لا. الشكل باش يجيو 1 1 2 2 2. دونك واش يجيو بهذا الشكل ولا يجيو بهذا الشكل، انت كتختار. واخا امبريمي ديابوزيتيف داكور كولور. حنا الا عندك بلون نوار كدير نواري بلون، كدير نواري بلون هنا. هنا دونك هاد لي كولور وانت غادي كتختار الكاليتي. دونك هادشي كامل. هنا عاوتاني تزيد عاوتاني ابيرسي وحده اخرى ترجع ليها باش انك تشوف. دونك حنا شفنا كلشي. هنا الاوبسيون ديال لامبريمون، بغيتي دير شي حاجه في لونتيت ديال لاباج مثلا، شنو نكتبو فيها؟ ندير فيها لا دات اي لوغ. ها هي فشا في لا دات. شو هنا لابيرسي هنا كتبين لك هنا شنو كاين. واخا اليوم نيت لو 29 12 2019 فيكس. نو حنا ما نديروهاش فيكس، نديرو ميزاجور اوتوماتيك. صافي دير تقدر تشونجا. اما الا درنا فيكس صافي دير غدا غادي يدير لنا هاد لا دات، العام الجاي يدير لنا هاد لا دات. وحنا لا بغيناش المساله، بغينا مثلا في كل نهار امبريمينا يدير لنا لا دات ديال هذاك النهار. لونغ نخليوها فرونسي. دونك انا لي لونغ كتختار، حنا نخليوها فرونسي. numéro de diapositive ماشي مشكل. pied de la page رانا نديرو بيلون 2019. هنا كنختارو شنو بغينا نديرو في البي ديال الباج. ها هي مكتوبه شامل تحت. ne pas afficher sur non afficher c'est normal. وغادي نديرو دونك ما عندناش هنايا ديك لابيرسو وحده اخرى مي ماشي مشكل. commentaire اي دوكيمون. دونك هما هادو. كيفاش غادي تجي الشكل. ها هي لابيرسو اللي كنا قلنا كاين هنا، ما كتدخلش التطبيله بزاف. دونك هنا بغينا لي كومونتير غادي نديروهم مثلا هنا. اوكي بي هادي في لونطيط الفوق وهادي في البي ديال لاباج صافي. وغادي تبان بطبيعة الحال لا دات عطينا لا ميم شوز حتى في الكومونتير. وغادي تجيب هاد الشكل بحال هاد الشكل الفوق لتحت. وهنا ها هو عندنا هادي الاولى. فبون هادي الصراحه مزيانه بزاف. هادي النقطه هادي حنا تكلمنا عليها، هادي ديال لامبريمونت. دونك امبريمي ديابوزيتيف ولا الدوكيمون 1 2. دونك هنا كتختار شنو اللي بغيتي بالضبط تامبريمي. المود بلون دونك راه كلشي واخا. هنا دوزناها الزوم، هنا ما عندناش لها علاقه. الباج سويفون دونك ماشي مشكل. فيرمي لابيرسي افون. حنا باقيين دابا غير في لابيرسي افون امبريسيون اللي قلنا في الاولى. يعني كتدخلك بزاف ديال لي زوبسيون وكلهم مهمين، اذا احتاجيناهم زعما تكون عارفين. دونك حنا نرجعو للبلاصه ديالنا اللي قلنا اللي سميتها بوطون اوفيس. بوطون دوفيس. نرجعو درنا حنا هنا. يلا حنا كنا في ابيرسي افون impression. Préparer, donc il y a préparer le document en vue de sa distribution. Donc propriété, afficher modifier. Donc هادو كلهم هادو تقريبا مزيان انك تعرفهم، غالبا ما تحتاجوش مي مزيان انك تعرفهم. شيفري لو دوكيمون مزيانه حتى هي. دونك واخا انفويي. هنا بوبليي يمكن لك انك ديرها في السيدي ولا الديسكيت ولا اللي بغيتي. دونك وهنا فيرمي معروفه. كاين هاد الاوبسيون هنا كاينه. هنا كاينه اوبسيون اكسل، اوبسيون اكسيس
اوبسيون وورد. دونك نشوفوا الاوبسيون باوربوينت. اوبسيون باوربوينت كيمكن لك تزيد دي بوطون جدادين ولا دي زوتي الا بغيتي تحتاجهم، كيمكن لك تزيدهم. موديفيي لي اوبسيون لي بلو فريكامون utilisé dans PowerPoint. ستوندار، حنا اختارينا ستوندار، ما شونجينا حتى شي حاجه في هادشي الكولور، دونك ما اختارينا ما شونجينا حتى شي حاجه. هنا بغيتي دير الفيريفيكاسيون يمكن لك ديرها. اونجسترومون فين بغيتيها، واش بغيتي تونجسترا باغ ديفو في هادي ولا في هادي. انا نشوف هنا دونك نشوفو الفيريفيكاسيون باش عندنا. modifier la façon dont PowerPoint corrige et met en forme un texte en cours de frappe. كيصحح هذاك option de correction automatique انت خدام وكيصحح هذاك. دونك عاد قلت لك تزيد سوبريمي لو دو لا سوبريمي لا هذه الدوزيام ماجوسكيل دان مو. دونك الا درنا جوج دونك ماجوسكيل غير في المو وحده تكون غير وحده، دونك درناها دابا هنا راه كاينه. هداكشي داكشي اللي يصحح شي حوايج لراسو، مي هادشي راه باغ ديفو. كاين اللي ما كيحتاجش هداكشي، كاين اللي يحيدهم بون على حسب. هنا كتختار انت كيفاش بغيتي l'environnement ديالك ديال الخدمه. هنا كتقاد واخا ignorer les mots qui contient des chiffres. non ignorer les schémas. دونك هنا قلنا لي واش يصحح لينا الا كانوا الارقام ولا قلنا لي ignorer الارقام ما باينين ما عرفت كيفاش تصحح. هنا درنا معاه انه نفيريفينا لورتوغراف او كور دو لا فراب. حنا خدامين كنطابيو في نفس الوقت كيصحح لينا سير باس. دونك هادي دوزناها. بيرسوناليزي هاد الانغيسترومون شناهي؟ هي ديسكيت الفوق كتشوفها. بيرسوناليزي لونغيسترومون دي دوكيومون. يعني اول شيء انغيستري لي فيشي دون سو فورما. كنختاروا الفورما ديال هذا راه بروغرام على كلشي باش نكون فاهم، ماشي هذا البروجي اللي حنا خدامين فيه. فهذا ملي كنكليكيو على شي حاجه صافي دير حتى الخدمه ديالنا البروجيات الجايين ديالنا كينطبق عليهم هذا الشيء اللي غادي نشونجيو. حنا ما نشونجيو والو، مي يعني الا شونجينا شي حاجه فغادي تطبق عليهم حتى هما. واخا كيفاش يتونغيستراو اش من فورما؟ بريزونطاسيون باوربوينت برونون اون شارج لي ماكرو. هذه مزيانه ديال نجولها ان شاء الله من بعد. لي ماكرو غادي نديرو لهم ان شاء الله درس من بعد وغادي نفهموهم مزيان، لان مخيرين هاد لي ماكرو كيسهلوا بزاف ديال الخدمه. عوض الحاجه الواحد يبقى يخدم بزاف يكثر على خدمه سيرتو شي حاجه اللي كتعاود بزاف، فلي ماكرو كيعاونوا كتونغيستروهم كتقاد واحد الماكرو دي ماكرو كتقادهم، فالنهار فملي كتحتاجهم كتبدا تعيط عليهم فمباشره كيعمروا لك الطابلو ديالك بلا ما تحتاج انك يعاود ما دوز فيه نهار ولا يومين ولا 3 ايام ديال انك الطابلو يتعمر. ففي الثانيه يمكن ان الطابلوات كلهم يعمروه لك بهذاك الماكرو. فالمهم دونك حنا من بعد نتكلموا فيه ان شاء الله. واخا هنا قلنا بان نخليوها بريزونطاسيون باوربوينت، بغينا تونغيسترا بالفورما بريزونطاسيون باوربوينت. enregistrer les informations de récupération automatique toutes les 10 minutes. دونك هذه مزيان حنا ما دايرينهاش لان هذه ما عرفتش انا ما تخدمش ليا وما تخدم قليل اللي غادي تخدم ليهم هذه المساله، قليل اللي غادي تخدم. علاش؟ لان انت خدام تقد تبغي ترجع شي حاجه درتيها 20 مينوت ولا اون ديميور ولا 2 زور ولا شي حاجه وتبغي تموديفيها ولا شي حاجه. فالمهم ما عرفتش انا ما خداماش ليا هذه المساله وما كنخدمش بها. ملي كنبغي اونغيستري مولف انني لما كنكمل لاطاش ديالي كندير كونترول اس وانا اونغيستريت بلا ما نحتاج لهاد لوبسيون. واخا دوسيي باغ ديفو هو هذا في الكتاب كيكون في الدوكيمون كما في سي يوزر ازوس دوكيمون ماشي مشكل ديال لونطاسمون ديال. هنا عندنا اوبسيون ديديسيون او مود اور كونيكسيون بور لي فلاش du serveur de gestion de documents. Ok. Enregistrer les fichiers extraits. Enfin, à l'emplacement des fichiers temporaires extraits du serveur. Sur le serveur, emplacement des fichiers temporaires extraits du serveur.
هو هذا. يمكن لك من هنا تشونجيه، الا بغينا هاد الماكينه يمكن لنا نجيو لهنا ونشونجيو فين بغينا، ولكن حنا بغينا نخليوه بار ديفو في هذيك البلاصه صافي. واخا réserver les fonctionnalités lors du partage de cette présentation. دونك هنا المهم كنبداو نشونجيو ونديرو داكشي على حسابنا. هنا اوبسيون افونسي صافي دير كاين شي حاجه اللي افونسي. نحاول ندوزوها دابا هكذا وتشوفوها بلا ما يعني ضروري تدخلوا ليها نتوما، يعني واخا انا غادي نقولها ضروري خصكم تدخلوا ليها وتقراوها بوحدها بوحدها باش تعرفوا شنو اللي عندكم اللي تموديفيو. ونقرا لكم غير العناوين باش ندوزها. دونك اوبسيون دو موديفيكاسيون صافي. يعني بين سيليكسيون اوتوماتيك دونك نومبر ماكسيموم كوبي كوبيي اي كولي معروفه. كوبي كولي avec gestion d'espace. Afficher les boutons d'option de collage. Afficher l'affichage, donc le mode de l'affichage. Diaporama, l'impression ou imprimer, imprimer en arrière-plan, imprimer les polystyrène. Donc true type en tant que graphique. Ok. Lors de l'impression de ce document, je dois appliquer les derniers paramètres impression utilisés, appliquer les paramètres d'impression suivants, donc enregistrer, lier les fichiers sont dont la taille est supérieure à 100 kilooctets. نمشيو personnaliser. هنا كيقول لك تزيد لي بوطون لي كوموند اللي بغيتي. نشوفو شي وحده نزيدوها هذا بينا. الاغلبيه كاينين عندنا ما كايناش نزيد كلهم هذوك اللي مهمين عندي راه في الجهه الاخرى زيدي. دونك شنو ملي كتبغي شي حاجه كدير لها هكذا وكتكليكي على اجوتي وغادي تجي لهنا. انا نديرها كليكي اجوتي هاهي جات لي. دونك ماشي مشكل. بغيتي تحيدها كتجي لهنا وكدير سوبريمي وهي تحيدات. ملي كتحيدها غير ملي كدير سوبريمي كتحيدها من هنا ماشي كتمسحها كاع في مره، هنا كترجع عادي نورمال مي هنا كتحيد. دونك هنا بغيتي لي كوموند يبان لك هنا مثلا لي ماكرو الميني اوفيس. شحال تزادت مكانوش هادو كلهم مكانوش هما تزادو. هنا نديرو توت لي كوموند ونشوفهم نشوفو شحال طويله شحال ولات. هنا درنا تو باش نشوفهم بدقه واحده كامل. واخا دابا نهبط معاهم كاملين. دونك هادو كل لي كوموند اللي عندنا مهمين راهم كاينين عندنا. مي اللي بغا شي حاجه يجي لهنا ويزيد. الا ملقاهاش عندو في هداك الباج برينسيبال، وغالبا الباج برينسيبال فيها داكشي باغ ديفو. اما هو الا بغا يخدم شي حاجه اخرى وبغا يزيدها من عندو فهنا غادي يلقاها. مزيان. هادو لي بوطون اللي عندنا وهذا لي كاز اوبسيون كازا كلشي هادو دي زابليكاسيون. هنا مازال من بعد ان شاء الله حيت غادي نصيب واحد لابليكاسيون وغادي نحتاجو غادي نخدمو بها مزيان.
هنا بالنسبة لكودابار، الناس اللي كيبغيو يخدمو بكودابار هاهما لي كودابار راه كاينين. كيف شفتوا مع درنا توت لي كوموند، دونك داكشي كتير بزاف طويل. لي زيتيكات الناس اللي كيخدموا بالكود بار كيما قلت لكم في الاول، الكود بار وداكشي هما كاين هنا لي زيتيكات واجدين، كتقادهم، تقاد ديمونسيون ديالهم، تقاد الكونطوني ديالهم وتامبريميهم، دونك مزيانين هادو. الماكرو درنا الماكرو، دونك الماكرو هادو مزيانين ومهمين بزاف. هنا إلا بغينا انسيريو البوم كامل ديال لي فوطو، عندنا هنا البوم ديال لي فوطو يمكن لينا اننا نديروه كامل في مرة واحدة. وفي عندنا لومبا تكست اونبا هنايا لونجلي، دونك كلشي عندنا هادوك في جهة أخرى باغ ديفو عندنا في باوربوينت.
دونك هاد لي زوبسيون كامل اللي كتشوفو كلهم راه يمكن لكم تخدمو بهم. المهم 80% راهم عندنا في الجهة الأخرى عندنا باغ ديفو، غير كتقلب عليهم يعني يا إما كتلقى، أما هادو إلا بغيتي تلقاهم واجدين كي بحال هاد التكست فيرتيكال و ديال الآخر ديال الوردات. عندنا في الجهة الأخرى دوزناها ندوز هاد الورد ارت. دونك هنا صافي صافي هنا بوغ تو لي دوكيومون باغ ديفو، دونك ماشي مشكل هي هادي مزيانة. نديرو اوكي. ملي دوزنا حنا دابا هاد وورد ارت غادي نديرو وورد ارت وورد ارت واخا نديرو اوكي. شوفوا فين هي هادي طلعناها للفوق.